السلام عليكم. في هذا الفيديو غنخدم واحد ليكزارسيس في الالكتروستاتيك اللي نشوفوا فيه كيفاش كتكالكيلا لا فورس الكتروستاتيك. دابا نشوفوا لي نونسي ديال ليكزارسيس. قال لك 3 charges ponctuelles égales et positifs qui sont fixées au sommet d'un triangle équilatéral ABC de côté A. عندنا 3 ديال لي شارج. البروميير شارج اللي كي A كي B كي C. هاد لي شارج كاينه في التريونغل هذا في السومي ديال التريونغل. هذا هو التريونغل ديالنا ABC avec la distance بين A و B égale la distance بين BC égale CA égale à A. Ou le côté du triangle. Première question, à quelle force est soumis l'une de ces charges? Deuxième question, on place une charge moins qui est au centre de gravité du triangle. Déterminer la force électrostatique exercée sur cette charge. دابا نخدموا première question. في première question قال لك à quelle force est soumis l'une de ces charges. إلا حطينا 3 ديال لي شارج شنو غادي يوقع؟ دو ميم سين. حنا شفنا في الكور إلا كانوا عندي 2 شارج دو ميم سين شنو كيوقع لهم؟ كيتباعدوا بسبب لا فورس الكتروستاتيك. دونك لا فورس اللي غتخضع عليها هاد لا شارج مثلا كي ا هي لا فورس الكتروستاتيك اكزيرسي باغ لي دو شارج، باغ لا شارج بي او باغ لا شارج سي. بما ان لي شارج عندهم لو ميم سين يعني غادي يتباعدوا. الا خدينا لا فورس ابليكي باغ لا شارج بي سير لا شارج ا شكون في الاتجاه يعني كتدفعها حيت لي شارج دو ميم سين. وحتى لا فورس الكتروستاتيك ابليكي باغ لا شارج كي سي سير لا شارج كي ا حتى هي تكون بحال هكا كتدفعها. دابا الا بغينا نحسبوا لا فورس ديالنا قلنا الا كان عندي مثلا 2 شارج ولا 3 شارج ولا 1 شارج كي ابليكي واحد لا فورس الكتروستاتيك على واحد لا شارج شنو كنخدموا البرانسيپ دو سوبربوزيسيون. يعني كنديروا سوبربوزيسيون ديال لي فورس. لا فورس توتال اكزيرسي سير هذيك لا شارج شنو كتكون كتساوي هي لا سوم ديال لي فورس. اون جينيرال مثلا كنديروا هنا ان كتكون بحال هكا يعني هي لا سوم من اي ايغال 1 جيسكا ان لو نومبر دو شارج qui est qui 0 c'est 4 pi epsilon 0 fois r e au carré fois i 0 اللي هو الفيكتور unitaire اللي غادي من لا شارج اللي كتابليكي على لا شارج اللي مابليكين عليها لا فورس الكتروستاتيك. في هذا الكا هادي عندي 2 شارج. دونك لا فورس توتال اكزيرسي سير لا شارج كي a هي لا سوم ديال لي فورس الكتروستاتيك هي اف بي سير a بلس اف سي سير a égal Q carré sur 4P epsilon 0 fois A carré et BA. علاش Q carré؟ لأن كنديرو هنا شنو غتكون هي كي A fois كي B. كي A fois كي B هي كي carré sur 4P epsilon 0 A carré et BA اللي هو الفيكتور unitaire اللي غادي من B vers A plus كي carré sur 4P epsilon 0 A carré et CA. هذا هو الكوتي ديال التريونغل. قلنا بأن التريونغل équilatéral يعني AB égale BC égale CA égale A. نفاكتوريزيو بكي كاري سير 4 بي ابسيلون 0 ا كاري غادي نبقى لينا لا سوم ديال لي فيكتور يونيتير اللي هي اي بي ا بلس اي سي ا. دابا خصنا نجبدو هاد لي فيكتور يونيتير من هنا. الا خدينا الغوبير ديالنا اللي هو اكس ايكغيك اي بي ا غادا في الاتجاه هذا اللي غادا مع هاد لا فورس هنا و اي سي ا غادا مع هاد لا فورس هادي. دابا بالنسبه لي زونغل ديال التريونغل إلا شفنا هنا لا سوم ديال لي زونغل دي تريونغل إيكال بي. دونك أنا عندي بي سيغ 3 بي سيغ 3 بي سيغ 3. دونك في هادي كاينه بي سيغ 3. لونغل اللي كاين بين هاد لا فورس اف بي ا و اكس راه هي لونغل اللي كاين بين هاد اي بي ا و اكس اللي هي هاد لونغل هادي اللي هي بي سيغ 3. دونك هادي إيكالا بي سيغ 3. إلا كانت هادي بي سيغ 3 هادي شنو غتكون بي سيغ 6 حتى هادي بي سيغ 6 حيت لونغل اللي كاين بين لاكس إيكغيك و اف بي ا هي بي سيغ 6. دونك اي بي ا شنو غيكون كيساوي هو الكوسينيس ديال بي سيغ 3 فوا الفيكتور يونيتير اي بلس سينيس ديال بي سيغ 3 فوا جي ايغال 1 دومي اي بلس راسين دو 3 سيغ 2 فوا جي. دابا الا بغينا بروجيكسيون ديال الفيكتور اي سي ا في لا باز اي جي شنو غيكون كيساوي هو الكوسينيس ديال بي سيغ 2 بلس بي 6 فوا اي بلس كوسينيس ديال بي سيغ 6 فوا جي اللي يكون كيساوي هو موان 1 دومي فوا اي بلس راسين دو 3 سيغ 2 فوا جي. لقينا بان اي بي ا ايغال كوسينيس دو بي سيغ 3 فوا اي بلس سينيس دو بي سيغ 3 فوا جي ايغال 1 دومي اي بلس راسين دو 3 سيغ 2 فوا جي. و اي سي ا ايغال موان 1 دومي فوا اي بلس راسين دو 3 سيغ 2 فوا جي. حنا شنو خصنا لا فورس الكتروستاتيك.
لقينا ليكسبرسيون ديالها هي كي كاري سير 4 بي إبسيلون 0 فوا أ كاري فاكتور دو إي بي أ بلس إي سي أ. دابا إلا جمعنا هاد لي فيكتور هادو اللي هو إي بي أ بلس إي سي أ شنو غادي يوقع؟ غادي تمشي هاد 1 دومي مع موان 1 دومي وغادي تجمع لينا هاد غاسين دو 3 سير 2 مع غاسين دو 3 سير 2 اللي تولي 2 غاسين دو 3 سير 2 تمشي 2 مع 2 شنو غتبقى لينا؟ غتبقى لينا هي غاسين دو 3 جي. دونك إي بي أ بلس يو سي أ إيكال غاسين دو 3 فوا جي. دابا نغومبلاسيو هنا. دونك لا فورس الكتروستاتيك توتال ديالنا اللي كتابليكا على لا شارج كي أ هي غاسين دو 3 كي كاري سير 4 بي إبسيلون 0 أ كاري فوا جي. دابا نشوفو الدوزيام كيسيون. في الدوزيام كيسيون قالك اون بلاس ان شارج موان كي او سونتر دو غرافيتي دي تريونغل. درنا واحد لا شارج موان كي في السونتر ديال تريونغل. ديتيرميني لا فورس الكتروستاتيك اكزيرسي سيت سيرشارج. شفنا في الكور بانه الا كانوا عندي واحد لا شارج بوزيتيف مع شارج نيجاتيف شنو كيوقع لهم؟ كيتقاربوا. لا شارج بوزيتيف كتابليكي على لا شارج نيجاتيف واحد لا فورس اللي كتجر عندها، وحتى لا شارج نيجاتيف كتابليكي على شارج بوزيتيف واحد لا فورس اللي كتجر عندها. فهاد الكا هادي عندنا هاد كي ا وكي بي وكي سي دي شارج اللي هما بوزيتيف ولا شارج اللي كاين الوسط نيجاتيف. دونك هاد لي شارج بوزيتيف غادي نابليكي واحد لا فورس الكتروستاتيك على هاد لا شارج اللي كاين الوسط يبغيو يجروا عندهم. لي لو سونس ديالها يكون في الاتجاه هذا، يعني هادي لا فورس exercée par la charge qui A sur la charge qui 0. هذه la force exercée par la charge qui C sur la charge qui 0. وهذه la force exercée par la charge qui B sur la charge qui 0. دابا إلا بغينا نحسبو la force totale exercée على هاد la charge اللي كاينه الوسط غنخدمو البرانسيب دو سوبربوزيسيون. la force totale شنو تكون كتساوي؟ هي la force exercée par A sur O plus la force exercée par B sur O plus la force exercée par C sur O. بالنسبه لا شارج هنا عندي كي وهنا عندي موان كي. دونك موان كي فوا كي شنو تكون؟ هي موان كي كاري سير 4 بي إبسيلون أ كاري. غادي نعملو بها بالنسبه لهادو كامله تكون بحال هكا نعملو بها. غادي يبقاو لينا لي فيكتور انيتير اللي هو اي ا او بلس اي بي او بلس اي سي او. دابا الا دخلنا هاد لو سين موان لي فيكتور انيتير غادي تقلب ليهم لو سونس. غادي نوليو بحال هكا. هنا كانش عندي اي ا او هنا تولي اي او ا، اي بي او تولي او بي، اي سي او تولي او او سي. دابا خصنا نحسبوا هاد لي فيكتور انيتير. بالنسبه للفيكتور انيتير اي او ا، اي او ا يكون غادي من البوان او فيغ البوان ا اللي يكون غادي بحال هكا في الاتجاه هذا. دونك اي او ا شنو غادي مع جي. دونك اي او ا شنو كيساوي جي. بالنسبه للفيكتور اي او بي والفيكتور او اس سي باش نديرو لهم بروجيكسيون خصنا نعرفوا هاد لي زونغل اللي كاين هنا. باش نعرفوا هاد لي زونغل غناخدو تريونغل ا او سي. كنا شفنا في البروميير كا في التريونغل كامل عندي بي سير 3 هنا بي سير 3 بي سير 3. الا ديفيزينا هاد لونغل سير 2 هنا شنو غتكون هنا بي سير 6 وهنا بي سير 6. وهنا هاد لونغل حنا كنقلبوا عليها. لا سوم ديال لي زونغل ديال التريونغل شنو كتساوي بي. الا جمعنا هاد لونغل هادي مع هاد لونغل هادي اللي بي سير 6 بلس بي سير 6 شنو غتعطينا بي سير 3. حنا لا سوم ديال لي زونغل ديال التريونغل شنو كيساوي هو بي. دونك هاد لونغل هادي كتساوي بي موان بي سير 3. لا تعطينا هي 2 بي سير 3 هي هاد لونغل هادي اللي كاين بين هاد الفيكتور اي او ا والفيكتور اي او سي هي بي سير 3. الا بغينا هاد لونغل اللي كاين هادي شنو نديرو هي 2 بي سير 3 موان بي سير 2 لا تعطينا بي سير 6. دونك لونغل اللي كاين بين اي او سي او اي هي بي سير 6. دونك اوتوماتيكمون هادي بي سير 3 هنا باغ سيميتري هادي بي سير 6 وهادي بي سير 3. دابا نديرو بروجيكسيون ديالنا. دونك اي او سي شنو كيساوي الكوسينيس ديال بي سير 6 فوا اي بليس الكوسينيس ديال بي سير 2 بليس بي سير 6 فوا جي اللي كتساوي هي موان سينيس دو بي سير 6 فوا جي ايغال غاسين دو 3 سير 2 فوا اي موان زين دومي فوا جي. وبالنسبه ل اي او بي غنديرو له حتى هو البروجيكسيون. بالنسبه لنا شنو تكون كتساوي هي موان الكوسينيس دو بي سير 6 فوا اي. بالنسبه لجي شنو يكون هو موان سينيس دو بي سير 6 فوا جي لي ايغال موان غاسين دو 3 سير 2 فوا اي موان زين دومي فوا جي. دابا نحسبوا شنو عندنا لا سوم ديال لي فيكتور انيتير. الا جمعنا لا سوم ديال لي فيكتور انيتير شنو غتمشي هادي مع هادي. هنا موان زين دومي جي بليس موان زين دومي جي شنو عطيني موان جي مع جي ايغال 0. دونك لا سوم ديال لي فيكتور انيتير ايغال 0. Finalement, la force exercée sur la charge au centre, je vais égale à 0.